هل سمعت في يوم من الأيام بوباء وطاعون انتشر في إحدى الدول؟ هل سمعت في يوم من الأيام بقرار منظمة الصحة العالمية بعدم خروج شخص صحيح من أحد الدول التي يوجد فيها وباء؟ سنتعرف اليوم من التاريخ الإسلامي كيف تعامل المسلمون مع أول طاعون مر بهم قبل منظمة الصحة العالمية، ونتفكر أكثر في الهدي النبوي في الحجر الصحي. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. تقدم العلم وأثبت أن هناك عوالم خفية من فيروسات وميكروبات في الأجواء لا ترى في العين المجردة. هذه الفيروسات والميكروبات تنقل أمراض إلى البشر. الجراثيم تعيش في كل مكان حولنا، فهي في الهواء وفي الطعام والنباتات والحيوانات وفي التربة والمياه. لن تؤذيك معظم الجراثيم بسبب جهازك المناعي، ولكن هناك جراثيم تعتبر خطيرة بسبب تغير أشكالها وتحولها باستمرار لاختراق دفاعات جهازك المناعي. يتبادر لبعض الناس لماذا تتكرر الإنفلونزا في جسم الإنسان. الموضوع هنا ليس في جسم الجهاز المناعي لدى الإنسان، وإنما في الإنفلونزا نفسها. الإنفلونزا لها القدرة ولها القابلية على التحور وتغير شكلها في كل مرة تدخل جسم الإنسان، فبالتالي لا يتعرف عليه جسم الإنسان. جرثومة بتكون موجودة، بتبدأ إنها تاخد دورة حياة معينة داخل جسم الإنسان. علشان تدخله لازم مدخل معين للعدوى، وبعدين بتبدأ دورة الحياة دي داخل جسم الإنسان، وبعدين ليها مخرج معين في جسم الإنسان وتنتقل لإنسان تاني عن طريق وسيط. إذا اكتملت الدايرة دي بقى احنا هي دي بنسميها دايرة العدوى. فاحنا عشان نقاوم دايما العدوى لازم نقطع هذه الدايرة في أي مكان، يعني إما ما نسمحش ليها إنها تدخل جسم الإنسان، أو إن احنا نقاومها لو دخلت جسم الإنسان مثلا بحاجة زي التطعيمات. لذلك كل سنة الفيروس أو ما يسمى باللقاح الإنفلونزا أو تطعيم الإنفلونزا كل سنة يطلع أبديت عليه ويطلع تحديث عليه، بحيث كل الأشكال التي حصلت الفترة الماضية يتم تحديثها في اللقاح الجديد لكل عام. وتقدم العلم أيضا وأثبت أنه إذا وقع الوباء في أرض ما ممكن أن يكون الإنسان الموجود في هذه الأرض يحمل هذا المرض ولا يظهر عليه أعراض هذا المرض، فينقل العدوى إلى أشخاص أو إلى منطقة أخرى غير هذه المنطقة التي هو عايش فيها. والنبي عليه الصلاة والسلام قال هذا الكلام تقريبا قبل أكثر من 14 قرن. قال عليه الصلاة والسلام: إذا وقع الطاعون في أرض ما فلا تدخلوها، وإذا وقع في أرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها. وهذا ما يسمى اليوم بالحجر الصحي. الحجر الصحي معناه ان انا بحد حركة الناس اللي تعرضت للجرثومة، ومش معنى التعرض معناه الإصابة. يعني انا مثلا ممكن اقول واحد تعرض لوغز بالإبر مثلا، ده كده ممكن يحتمل عدوى مثلا الكبدي بي او الكبدي سي او الاتش اي في وما الى ذلك اللي هو بيسبب الايدز، ولكن لا يعني بذلك اصابته بالمرض نفسه. هو يحتمل، ما زال محتمل. في عندنا فترة دايما في الأمراض المعدية اسمها فترة الحضانة المرضية. فترة الحضانة المرضية هي من اللحظة اللي دخل فيها الميكروب أو تعرض فيها للعدوى إلى أن يظهر الأعراض نفسها بتاعة المرض عليه. أول طاعون وقع في تاريخ الإسلام هو طاعون عمواس، وعمواس هي مدينة في فلسطين، وكان هذا في عام 18 للهجرة. وكان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب في يوم من الأيام مسافرا إلى الشام، وفي طريقه إلى الشام قبل أن يصل إلى الشام وصله خبر أن في الشام مرض الطاعون انتشر هناك، فاستقر في مكانه وأتاه أبو عبيدة بن الجراح. أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه وأرضاه كان ينتظر عمر بن الخطاب في الشام، فجاءه فجمع أمير المؤمنين عمر بن الخطاب الصحابة فأخذ يشاورهم: هل نذهب إلى الشام أو نستقر هنا أو نرجع إلى مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقال أبو عبيدة بن الجراح: يا أمير المؤمنين، أفرارا من قدر الله؟ فقال: لا، نفر من قدر الله إلى قدر الله.
ومع هذا الحديث جاء عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وأرضاه فسمع هذا الكلام وهذا الحديث، فقال لهم: أنا عندي علم من النبي صلى الله عليه وآله وسلم بهذا الموضوع. فقال: يقول عليه الصلاة والسلام: إذا وقع الطاعون في أرض فلا تدخلوها، وإذا وقع في أرض وأنتم فيها فلا تخرجوا منها. فقال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: الحمد لله الحمد لله. ثم رجع إلى مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وتوفي أبو عبيدة بن الجراح في الشام بسبب هذا المرض، وهو مرض الطاعون. يعني هو في امراض، يعني لو جينا نتكلم في موضوع الحجر الصحي، انت عند سيادتك امراض معينه مشهوره بالحجر الصحي، زي مثلا الكوليرا، وده مرض بينتقل بسهوله، يعني عن طريق تلوث الطعام، عن طريق تلوث الميه. ومن أشهر الأمراض المعدية عبر التاريخ طاعون أوروبا، أو ما يسمى بالموت الأسود. بدأ الطاعون من تجار إيطاليين هربوا من منطقة موبوءة في شرق آسيا عبر البحر إلى صقلية، وجلبوا معهم الجرذان من هناك، وخلال 7 سنوات فقط انتشر إلى كل أوروبا. الطاعون مرض تاني اللي هو بينتقل عن طريق البراغيث، واللي هي بتتغذى او بتمتص دم الفئران، فلما بتموت الفئران بتبدا تتعامل مع البشر. لم يعلم الغرب بأهمية الحجر الصحي إلا عندما أصابهم الطاعون، وما يسمى بالطاعون الأسود، الذي أصاب تقريبا أغلب أوروبا في عام 1348. قضى الطاعون على ثلث سكان أوروبا، ثم انتشر إلى بقية القارات، وعليه يقدر عدد الذين ماتوا بسببه في العالم حوالي 200 مليون شخص. بينما الحرب العالمية الأولى قضى نحبه حوالي 25 مليون شخص، وأما الحرب العالمية الثانية 65 مليون شخص. وبعد مرور السنين وضعت منظمة الصحة العالمية لوائح وقائية للحد من انتشار الأوبئة والأمراض في الأرض، وكان ذلك في عام تقريبا 2005. لو واحد بقى أصيب بالعدوى نفسها، يعني حصل إنه أصيب بالمرض نفسه، ده خلاص حاجة من اتنين: يا إما بنعزله علشان يبقى في نوع من أنواع العلاج ولحد ما يشفى تماما ويتعافى ويخرج تاني للمجتمع، أو إن إحنا بنحد حركة الناس اللي تعرضت للجراثيم نفسها. ده بيكون في المجموعات أو في الناس اللي هي مثلا المسافرين أو كده، ممكن إن هم يعني تتحد حركتهم شوية لفترة من الزمن، ومن هنا نبدأ دي اللي بنسميها الحجر الصحي. اما العزل هو ان احنا الشخص واحد فعلا ثبت اصابته كونفيرمد كيس مريض، بنعزله تماما في المستشفى. والسؤال هنا: هل الطاعون يمكن علاجه؟ نعم، اليوم من خلال عزل المريض وإعطائه المضادات لهذه البكتيرية التي تسمى ييرسينيا بيسيتس. وعند اكتشاف حالة مصابة يتم عمل حجر صحي لكل المنطقة التي كان فيها هذا المصاب حتى تتم السيطرة على الجرثومة. من أشهر الأوبئة الخطيرة هي مرض السل، ففي عام 2016 أصيب أكثر من 10 مليون شخص في العالم بهذا المرض الخطير، توفي منهم أكثر من 1,800,000 شخص. نسأل الله سبحانه وتعالى العافية الدائمة. سألت هذا السؤال كتجربة: إذا كنت في مدينة وكان هناك مرض وبائي فيها وأنت في صحة وعافية، هل ستحاول الخروج منها؟ Depend from the kind of disease. The disease, I will try to move. I will stay home and I will open equipment which I have to keep my house clean from the epidemic. If it's the safest thing to go out of that city, I would go out of the city. I will stay. I will stay. Can I know why? Moving out might not be a solution, because if it's there are people to offer help, and my family members might be there, my friends might be there. So if I abandon them at that point in time, it might be quite disheartening. I don't know. I'm not sure. Of course, I think I would go somewhere to try to escape this disease.
Yes, I would leave the city. I'm gonna leave that city. I want to move out of it. Definitely, yeah. I don't want to transfer the disease. Yeah, I'm fine, but still, yeah. I don't want to stay there. I will not stay. So don't be sick. I have one of my friends who came in Cameroon or something like that. When he came here, and he was a little bit sick, Ebola disease, and people start to escape, from him, and they take him, they put him inside something like a fridge. No one want to be sick, I would try to move out because I would be scared to get sick too. No, I go out. I don't know. Maybe I'm looking for other opportunities out. I need to go. Of course, my initial response would be yes, definitely. I'm going to try to move away. But sometimes that's not the solution. Like that, there's something that other parameters in your life that you need to. There are other responsibilities that you need to take care of. لو قلت لكم فقط قبل 200 سنة أن هناك رجل صحيح يعيش في منطقة منتشر فيها الوباء والطاعون والناس يصارعون الموت أمامه، وقلنا لهذا الشخص لا تخرج من هذه المنطقة، طبعا هذا الشخص سوف يصاب بالجنون لأنه يريد أن ينقذ نفسه. فهو ممكن ظاهريا صحيح ولكن لسه ما ظهرش عليه الأعراض المرضية. ممكن يحمل الميكروب ولكن مش ظاهر عليه الأعراض المرضية، فعشان كده احنا بنسيبه فترة من الزمن إلى أن تنتهي فترة الحضانة دي. إذا كان أصيب بالمرض هيظهر عليه المرض ويبدأ العلاج، إذا لم يكن أصيب بالمرض خلاص بيخرج عادي وما يبقاش فيه عنده أي مشكلة في التعامل مع الآخرين، بس نكون ضمننا على الأقل إن هو تخطى الفترة اللي هي ممكن يكون المرض يظهر عليه فيها. في يعني نوعية من الميكروبات نسميها opportunistic، يعني متى ما حصلت فرصة هذه في جسم أي إنسان ليس لديه مناعة تذهب هذه الفيروسات، وهذه الفيروسات والفطريات يعني لما تحصل في جسم الإنسان نسب الوفاة لا قدر الله تزداد بشكل كبير جدا. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما أوصانا بالحجر الصحي كان العرب وقتها لا يعرفون بشيء اسمه فيروسات وميكروبات، وكانوا أصلا يعتقدون أن الأمراض تأتيهم من الأرواح الشريرة ومن الجن. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول عن هذا الكلام: الفار من الطاعون كالفار من الزحف، والذي يفر من الزحف هي كبيرة من الكبائر، يفر من المعركة، والصابر عليه أجره كأجر شهيد. وهذا دليل على أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم متصل بربه وأنه لا ينطق عن الهوى. قل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. لفظ عظيم قد بدا إعجازه فتأكدا للخلق نهجا وهدى هدى لقوم متقين. لفظ عظيم قد بدا إعجازه فتأكدا للخلق نهجا وهدى هدى لقوم متقين. وأنس وحنين. أقول لكل مشكك بعد هذه الحلقة: إذا لم تقتنعوا معي بأن محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسول من عند الله سبحانه وتعالى، أعطوني رجل يذكر لنا كل هذه المعلومات الرائعة قبل 1400 سنة. السؤال: من الذي علم محمد صلى الله عليه وآله وسلم كل هذه المعلومات؟ إنه العلم الرباني والوحي الإلهي الذي سبق كل هذه العلوم والمعارف، ليبقى هذا الدين شاهداً على البشرية في كل زمان ومكان، ولتقوم به الحجة على كل الناس إلى يوم القيامة. قال سبحانه وتعالى: ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه فسبحان الذي أهداه.
فسيروا نحو خالقها فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها